لما انت ما عندكش منتخب رايح كاس العرب تعمل ايه؟ لا عندك اهداف على المدى القريب، زي مثلا ان انت عندك لعيبه رجلها مش في الملعب بقالها كتير وموجوده مع المنتخب الاول، فمحتاج ان اللعيبه دي تاخد ماتشات علشان تجهز وتروح كاس الامم مع كابتن حسام، زي مثلا امام عاشور، محمد شحاته، مصطفى شوبير. لعيبه كتير جدا كانت تقدر تكون موجوده مع المنتخب ده وبعد كده تروح للمنتخب الاول. ما عندكش اهداف على المدى البعيد، زي مثلا ان انت تجيب لعيبه المنتخب الاولمبي او لعيبه منتخب الشباب زي حمزه عبد الكريم، او زي مثلا محمد عبد الله، او بلال عطيه، او عمر سيد معوض. لعيبه كتير جدا محتاجه ان هي تكون في المنتخبات وتاخد ورجليها دايما تكون موجوده. ما عندكش اي اهداف لا على المدى القريب ولا على المدى البعيد، وكمان ما عندكش اسلوب لعب بتبنيها علشان نقول ان اسلوب اللعب ده شكل منتخب مصر، سواء في المنتخبات اللي قبل كده الصغيره او المنتخب الكبير، فاحنا بنكمل بعض، فلنا اسلوب لعب. ما عندكش اهداف، ما عندكش خطه، ما عندكش مدرب، ما عندكش لعيبه، ضميت لعيبه كلها نص جم، لعيبه اللي هي بتقول على قد لحافك مد رجليك، لعيبه بطيئه جدا، لعيبه ما فيش عندها حلول فرديه ولا جماعيه، لان المدرب نفسه ما عندوش اي اسلوب لعب ولا فكر يوصله للعيبه. الشوط الاول كله او المباراه كلها مستني تشوف اللاعب ده بيلعب في المكان الفلاني مطلوب منه ايه ويقدم ايه للمنتخب، او الحلول اللي عنده علشان يقدر يفيد المنتخب. كله شبه بعضه، كله شبه كابتن حلمي طولان، شبه التشكيل، شبه الاختيارات، شبه التدخلات اللي بيعملها من بره. مفيش اي جديد، هي دي الكرة المصرية. منتخب التاني شبه المنتخب الشباب، شبه المنتخب الناشئين، شبه المنتخب الاول. لما هنقابل فريق تقيل او فريق منظم هيحط علينا وهيكسبنا بدل الواحد اتنين وتلاتة.